السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناة صحتك في معلومة الأعزاء. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله سوف نعرض عليكم في هذا الفيديو أهم وأبرز الفوائد الصحية ومعلومات قيمة عن قشر الرمان. فلقشر الرمان العديد من الفوائد الصحية والمزايا المذهلة. كل ما عليكم أحبابي الكرام أن تبقوا معنا إلى نهاية هذا الفيديو لكي تتعرفوا على أهم وأبرز هذه الفوائد لقشر الرمان. مغلية قشور الرمان ليس الثمرة فحسب هي التي تحتوي على الفوائد، ولكن قشر الرمان له أيضا العديد من الفوائد الصحية. تعتبر فاكهة الرمان غنية بالعناصر الغذائية ومضادات الأكسدة، حيث يحتوي عصير الرمان على 3 أضعاف عدد مضادات الأكسدة الموجودة في المشروبات الغنية بمضادات الأكسدة الأخرى مثل الشاي الأخضر. ويحتوي الرمان على الكثير من الألياف والعناصر الغذائية الأخرى مثل فيتامين سي وفيتامين كي والمغنيسيوم وحمض الفوليك. ويعد إضافة رائعة إلى الوجبة اليومية الموصى بها من الفاكهة. ويمتلك الرمان العديد من الفوائد الصحية، حيث يساعد في تقليل ضغط الدم والمحافظة على صحة القلب. ويمتلك خصائص مضادة للالتهابات تساعد في الحماية من أمراض عديدة مثل السكرية والسرطان والعديد من الفوائد الصحية. وسوف نذكر لكم أهم فوائد قشر الرمان والعديد من الفوائد الصحية. وسوف نذكر لكم أهم الفوائد الصحية لتناول قشر الرمان. متابعين الكرام، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم مراجعة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. يعد قشر الرمان غنيا بمضادات الأكسدة التي تعمل على حماية الكوليسترول المنخفض الكثافة LDL ضد الأكسدة، حيث تؤدي أكسدة الكوليسترول الضار في الجسم إلى الإصابة بالإجهاد التأكسدي، والذي يعد عاملا رئيسيا للإصابة بأمراض القلب والأمراض الأخرى. يعمل قشر الرمان على إزالة السموم من الجسم لاحتوائه على كميات كبيرة من مضادات الأكسدة. تستخدم قشور فاكهة الرمان في مسحيق ومعجين الأسنان، وتساعد في محاربة رائحة الفم الكريهة عند أخذها على شكل مسحوق مع الماء. يعد قشر الرمان مصدرا غنيا بفيتامين سي، والذي يساعد في التئام الجروح، حيث يعمل على تشكيل بروتينات لبناء كتلة الجسم، والتي تلعب دورا مهما في إصلاح الغضاريف والعظام والأسنان. يساعد قشر الرمان على تخفيف السعال، ويمكن استخدامه على شكل غرغرة يتم صنعها من مسحوق قشر الرمان مع الماء. يساعد في الوقاية من سرطان الجلد، حيث أظهرت أبحاث جديدة في مؤتمر الجمعية الأمريكية لأبحاث السرطان أن مستخلصات الرمان تحتوي على عامل وقائي يكافح ظهور سرطان الجلد. يساعد قشر الرمان في تخفيف اضطرابات المعدة، حيث يتم استخدام قشر الرمان واللحاء والأوراق لتهدئة اضطرابات المعدة أو الإسهال الناجم عن أي نوع من مشاكل الجهاز الهضمي. كيفية استخدام قشر الرمان؟ يجب التفكير عند تناول الرمان وعدم التخلص من القشور والاستفادة منها، وخاصة بعدما تم ذكر أهم فوائد مغلية قشر الرمان، حيث أن كل شيء توفره الطبيعة الأم له فوائد مذهلة. ويمكن الاستفادة من قشور الرمان عن طريق أخذها من فاكهة الرمان، حيث تضفي طعما مرا عند تجفيفها، ويمكن تركها إذا كان المراد استخدام القشور موضعيا، ويتم ترك القشور معرضة لأشعة الشمس إلى أن تجف، ثم يتم وضعها في خلاط نظيف وطحنها إلى بودرة ناعمة، وتوضع في وعاء محكم الإغلاق وتستخدم عند الحاجة. يمكن إضافة ملعقة من قشر الرمان المطحون إلى كوب من الماء الدافئ وخلطهما جيدا، بحيث يؤدي شربهما إلى المحافظة على صحة القلب، بالإضافة إلى اتباع نظام غذائي صحي. ويمكن استخدام مغلية قشور الرمان بعد تجفيفها لعمل غرغرة لعلاج التهاب الحلق. يمكن أيضا استخدام بودرة قشر الرمان موضعيا لعلاج حبوب البشرة عن طريق إضافة عصير الليمون أو ماء الورد إليها لعمل قناع يوضع على الوجه حتى يجف ثم يغسل بماء دافئ. متابعي قناة صحتك في معلومة، لو وصلتم إلى نهاية هذا الفيديو فضلا وليس أمرا أن تشتركوا في القناة وأن تضعوا لنا لايك وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل إشعارات هذه القناة بمشيئة الله تعالى. ونلقاكم إن شاء الله في حلقة جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.